في هذا الفيديو هذا غادي نهضر مع الناس اللي كتسافر لشي مدينة وكتبغي تعيش الثقافة ديال ديك المدينة اللي سافرت ليها، وباش تعيش هذه الميزة هذه ف Ultra House عطات لكم الحل. غادي نهضر اليوم على خاصية tradition design، وهذه الخاصية هذه بالنسبة ليا كتعجبني ومهمة للعديد ديال المسافرين. هذه الخاصية هذه كتمكن المسافرين انهم يعيشوا التجربة والثقافة والتراث ديال ديك المدينة اللي سافروا ليها. نعطيكم مثال، فاش كنهضروا على مدينة فاس فحنايا كنهضروا على النقش، على القبص والزليج البلدي والصناعة ديال الجلد. فانتيا فاش كتختار مدينة فاس وكتكري فيها غالبا غادي تلقى داك العقار فيه هذا الحس ديال هاد التراث اللي كاين في مدينة فاس. ونقدروا نعطوا مثال اخر ديال الصحراء، فاش كتختاروا شي عقار في المدن الصحراوية فغالبا غادي تلقاو واحد l'espace صحراوي، ديك الجلسة الصحراوية. ما كتلقاوش les fauteuils كيكونوا في المدن الكبار، كتلقاو ديك الجلسة الصحراويه، ديك الثقافة الصحراوية. الا اختارينا ايضا حتى الشمال غادي تلقاو بعض spaces اللي كيحافظوا على الثقافة الشمالية والتراث الشمالي. فخاصيه tradition design ماشي كتعني غير واحد design اللي تقليدي، ولكن هي كتعني واحد l'expérience اللي غنية بزاف. فما عليك الا تدخل الموقع ديال ultrahouse.ma، كتكتب المدينة اللي باغي تسافر ليها، كتمشي لل categories، كتكليكي على tradition design، غادي يطلعوا لك جميع العقارات اللي كاينين في ديك المدينة اللي اختاريتي، وغادي تلقاهم بالحس التقليدي والتراثي ديال ديك المدينة. فاخيرا قبل ما نسالي، فاش كتختاروا منصة ultrahouse.ma فانت كمسافر كتختار الحرية ديالك.